برق يلوح وصوت الرعد رنان، وصيب السحب مالت منه أغصان. تخيل بلدانا بأبنيتها وسكانها معلقة بين السماء والأرض، تسير بكل رفق وهدوء. تلك هي السحاب الثقال. يصور الله لنا هذه العظمة بقوله: وهو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال، ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته، ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء، وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. كان عبد الله ابن الزبير رضي الله عنه إذا سمع صوت الرعد ترك الحديث وقال: سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. أقبلت يهود إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: يا محمد أخبرنا ما هذا الرعد. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ملك من ملائكة الله موكل بالسحاب، في يده مخراق من نار يزجر به السحاب يسوقه حيث أمره الله. فقالوا: فما الصوت الذي يسمع؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: صوته. فقالوا: صدقت يا محمد. برق يلوح وصوت الرعد رنان، وصيب السحب مالت منه أغصان. سبحان ربي عظيم الشان مقتدر، وروعة الكون آيات وتبيان. رحماك ربي فإني جئت معترفا بما جنته يدي والذنب خسران. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما، فترى الودق يخرج من خلاله، وينزل من السماء من جبال فيها من برد، فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء، يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار، يقلب الله الليل والنهار، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. فهذه جبال البرد في السماء لم ينزلها الله علينا جبالا ولا كسفا ليعذبنا بها. فسبحان الذي ينزل الغيث من السحاب قطرة قطرة، لا تختلط قطرة بأخرى، ولا تعدل قطرة عن الطريق الذي رسم لها حتى تصيب الأرض. ولو اجتمع أهل الأرض كلهم على أن يحصوا عدد القطر في لحظة واحدة لعجزوا عن ذلك. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته، حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت، فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات، كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. فالله سبحانه وتعالى يرسل هذه الرياح المدهشة تلقح السحاب وتجعله حوامل بالماء. ومن آيات الله جل وعلا تصريف الرياح بين النعمة والنقمة، فينعم بها سبحانه وتعالى على أقوام وينتقم بها من أقوام. قال النبي صلى الله عليه وسلم: نصرت بالصبا وأهلكت عاد بالدبور. نصر صلى الله عليه وسلم يوم الخندق بريح الصبا
أرسلها الله جل وعلا على الأحزاب حتى انتزعت خيامهم، سلط عليهم الريح وهزمهم سبحانه وتعالى بها. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. وقد جعلها الله هلاكا على أقوام ومنهم قوم عاد. قال الله: وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. اللهم اجعلنا ممن يحسن الاتعاظ بكلامك وآياتك. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.